المعروفة الزعيمة رعب الدليمي، هذا ابطال 702. بصمة وتصعد لعيون ابن امي قيصر المهيب، يا بعد روحي على اخو من يوكل اسمه ابو غزل الحمي ابن اخو بلاع الزبزوب. اصعد ولك ابن اخو بلاعة عيري، عارض امك ابن اخو بلاعة العير نص دولة قطر، ابن اخو بلاعة العير نيتي على طيز امك ابد مو كلش خطر. ها ابن اخو بلعت العير قسما عظما لانيش طيز خيتك وزخات الزبابة على طيز امك تنزل اسرع من المطر. ابن اخو بلعت العير لانيش طيز خيتك من الساعة من اول شطر. ابن اخو بلعت العير كرم الله الليل دير بالك تبطر. لاني كمك بالصباح ابن اخو بلعت العير وعليها ذي يوم راح افطر. ابن اخو بلعت العير ابو غزل الحموي العيون اخوي قيصر المهيب طيز اختك راح احط عليه العطر. طيز امك ابن اخو بلعت العير، طيز امك اليوم ما حد راح ينيك وغيري وراح يلاقي مسطر. ابن اخو بلعت العير ابو غزل زبي مدري الحموي مدري ايش عير طيز اختك. لانيش طيز امك ابن اخو بلعت العير وتسوي لي بروح اختك انت شاطر. لانيش طيز اختك ابن اخو بلعت العير على طيز امك احط ماء على مقطر. يلا دبر شعوب ابن اخو بلعت العير.